اساليب بيوت في حضورنا انت وربعك يعم عليكم السكوت ابد ما كان ودي فيكم استهين. اتذكر لما مسخرتك خليتك في الساحه مسكين لو وجهت قلوبي دخل معك جروبين نشبعكم من الاهانه من القدم لين العين. حركاتك هذه ترى كلها معروفه محدثك القن واكيد تعرفه زين. صفوا طابور انت وقلوبك بخبرك باللي تشوفونه انتو تشوفونا المسيز ونشوفكم في صف الملعونه. هذا الفرق اللي بينا كيف تكونوا لينا خصوم وجاي اليوم تتكلم على السايبر عليه متروم بغنيه واحده نزلنا فيها واسمكم من شطب انتو بس لو تشوفوا النار تشوفوا نزيد حط الى جميع الفشل ساحتنا هذه ملكنا ابد ما نبغى نسمع النزعات مفتاح ساحتنا بيدنا. ما في مستحيل حتى لو يتغير الجيل 2017 صوتي على المايك هذا الدليل كلام صريح وبدون مجامل الرب تعطيني الاحترام مثل المدير والعامل. ويلكم باك يا اعدائي انا لكم رديت اني شينا راجعين في الساحه نسوي ابديت. تعرف كل لعبه تلقى فيها قوانين واحكام من بديت اوجه لمثلك على طول اعدام. انزل تحدي وانا واثق من المستوى اسال عني خصمي اللي قبلك باللي هانا ارتوى. لو غبنا عن الساحه نرجع بنفس الثبات اسمع فلود السات اسالي بدون شتلة. من بدأت في هالمجال تزداد عندي الغريزة كل من جاب وقرب أشوفه بعينك الفريسة. بنيتي صعبة تهدم كني هرم رمسيس وانتو مجرد من متعود تفروا كنكم إبليس. نزل بينهم الصراع يبغوا يرفعوا الألقاب شغل من تحت الطاولة مثل مرأة تحت النقاب. وانا أبتسم أراكم من أعلى المنارة وهم يدفعون ثمن ما أنتجوا من قذارة. لماذا ألعب بي مقام حبلي الغليظ وهم نواعم أعلاهم يسقط تحتي مريض. لم أعلم أن ضربتي أصبحت ضربة مسيئة لكن أعلم أن قوة الصمت جدا بطيئة. لازال الأبلة يتفوه بالتفاهة وأنا أستلذ فيهم بالرعب والنزاهة. نقط والقاب لكني أبد ما رح أسمح لها الجرأ يعدو خنجري فيهم صيد. ما شفنا منكم ممسيز شفنا رابرز فشلة يفقد فيها التركيز أوزانهم طاحت ميتة. عندنا في هالمجال عزة نفس واعتزاز ندخل نكسر الضلع يرجعوا على عكاس. مهما تسووا في هذا المجال أبدا ما حد درى عنكم أشوف أوزانكم ضئيلة ما في تانا سقط أصدركم كني الملاك في الساحة ونازل أنا بدون قفاز. أترك علامة الضربة في القطة ما راح تشتاس. يا من فيكم كان يطعن لأن جاكم الأذى قطعن وجعن وصبر فيكم بعد ما انتهى مع أني داري ما تسوى ما تكوى معنا حنا قام يعوى وقام يغوى ورابك ما له محتوى. مدام أشوف في عينك كرهك لي وش اللي ماسكك كنت متحمس انك تسب خرا على حماسك. يا اخي انت اهبل من متى وانا اشوف قروبكم قاعد يبلبل ولا واحد منكم قال كلام وشف منه تطبيق. قروب مهزله لكل جديد يسمعه تصفيق. منافقين وهم اصلا دارين اني لعيب مثل السكين لا اشوف احد يستهين لي. يا مستمعين يسمعوني من سنين وانا راجع لهم وهم ذراعي اليمين.